حاليا احنا بالسنتر، تعالوا وياي خلينا نشوف الضحية منو. يلا. السلام عليكم، شلون الحبايب؟ جمعة خير ان شاء الله وموفقين ان شاء الله بدراستكم. احنا برنامج من قناة ديوان الفضائية، اسئلة واجوبة عن حياتكم الاجتماعية، اسئلة سهلة ان شاء الله راح تعرفوها، واكيد كل من له يعني راي خاص به. متفقين؟ طيب الاسم بالخير، نبدي من اليمين اكيد. مصطفى. مصطفى حبيبي، كل الهلا مصطفى. احمد ابو الشعب، يلا نبدي وياكم حتى بعدين نسال الاخوة الشباب. مصطفى، احنا نعرف اكو حاله او ظاهره موجودة حاليا بمجتمعنا، انه بعض الاصدقاء يتداين من صديقه، تدري الصديق يوقف صديقه، صديق الحقيقي، صح لو غلط؟ فبعض الاصدقاء يتداين من صديقه مبلغ معين من المال، لكن يغلس على الموضوع، ما يرجع له الفلوس، او ياخذ من عنده بعض الملابس او كذا، يعني دائما يحاول يتغاضى النظر، ما يرجع، يعني ما يشوف، يقول هذا صديقي اللي قدرني، عاشت ايدك، صديقي اللي قدرني المفروض اجازي، يعني اقرب له الدين، صح لو غلط؟ صحيح. فشنو رايك بهاي الظاهرة اللي نشوفها حاليا تكثر بمجتمعنا؟ والله هي صايرة وياي صراحة، اقدر احكيها؟ صايرة وياك انت؟ اكو شغلات ترجع، اكو شغلات ما ترجع. زين قلت لي صايرة بيك يعني اكثر من مرة، مرة واحدة؟ والله اكثر من مرة. زين ويا من صايرة؟ يعني هنا ويا زملائك اللي بالجامعة، لو اصدقائك بالمنطقة، لو شو؟ ما اقدر اقول اسماء يعني خاف راجعات. احنا برنامجنا بصراحة، تقدر تجاوب بصراحة، لو ما تقدر تجاوب بصراحة ننتقل الى غيرك. صراحة هو قاعد هنا ويانا. يعني موجود حاليا؟ موجود حاليا. يعني من ضمن الولد الشباب؟ اي والله موجود. زين زين، دقيقة دقيقة دقيقة، شباب تقبلون يقول اسمه لو بيها احراج عليكم؟ بس ما يزعل من هسه، ما يزعل. هي بقلبي، صار لها هواية بقلبي. الله يسوي بقلبي. الله يجاوبكم. زين منو؟ الله يجاوبكم. هو قاعد بصفي. ايوه. يعني تتصور يعني اختلافيه صارت تجي قدام العالم تختلف عليه؟ لا، مو اختلافيه، حقيقة الولد كله تدري، كله قاعد. شنو هي مثلا يعني ايش سويت يعني؟ بس اسمح لي، بس اسمح لي ما قصتك حتى لا تكون، يعني انت هو دائما عندك فلوس لو شنو؟ مو فلوس، شو لو فلوس احسن له، واخذ سترتي، هاي سترتي. هاي سترتك؟ هاي سترتك؟ هاي سترتك؟ هاي سترتك؟ هاي سترتك كلها صار لي تقريبا سنتين اداوم بها، هذا كلهم وياي. للعام للعام سمعوا صريحه. القاط مالتي، القاط مالتي مو كامل. بس اسمح لي، احنا نحكي جد. شنو؟ هاي فوق فوق. لا حبيبي لا. واقف، لا ما يصير، لا لا لا. اقطع اقطع. مو سترتك لا حبيبي مو سترتك، شنو؟ بس دقيقة، وقف يا عيني. بس خلينا نحكي وياك قدام العالم، قدام العالم هي والحذاء. لا بابا. واقف واقف. ايش قد قياسك انت وايش قد قياسك؟ 43 43. لا انا 46. ليش؟ اسمع يا ولد، مو عندي وقت، انا لازم اصور. لا حبيبي مو تصور، يعني ما يصير. هذا اللي يرتكب علي، وهذا من قام الشمرة. ما لا والله لا صور ولا لا تدفع ولا. بس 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 كلمة واحدة، كلمة واحدة. لا حبيبي لا عيب والله. لا تعال زين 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 احكي لا تسويها مرة ثانية. بس احكي بس بس احكي وياك كلمة. انت عقب ترتكب علي، تضحك علي انت. ليش تضحك؟ ليش تضحك؟ ليش تصور حبيبي؟ لا تضحك، لا تصور.